السلام عليكم، دايرين لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى يا ربي تكونوا كلكم لاباس وصحة جيدة، نهاركم يدوز مزيون. اليوم فيديو جديد وان شاء الله ونشكركم كاملين على المتابعة ديالكم، البنات اللي دخلوا جداد والقدام، كلشي شكرا لكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا. شكرا لكم على المتابعة ديالكم، على الدعم ديالكم، نشكركم بزاف بزاف. وما ان شاء الله ونتمنى الفيديو اللي قبل هذا تكونوا استفدتوا منه شوية، تكونوا استفدتوا منه بزاف ان شاء الله، ماشي شوية. ايوا اليوم فيديو جديد ان شاء الله، عاود نطمع في الدعم ديالكم، partage، المشاهدة الكاملة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنهضر معكم على حساب الطلب ديالكم. صراحة الطلب واحد المتتبعه كان جاني شحال هذه قبل في الفيديوهات ديالي القدام، قالت لي كيفاش بديتي كتبيع وتشري وكيفاش عملتي client. ان شاء الله غنقول لكم كيفاش بديت ال client ان شاء الله يا ربي. client انا هاد الورقة هادي قبل ما نخدمها الصراحة كنت ما عملتهاش باش نخدم بها ونبيع ونشري فيها، كنت عاملاها غير زول هادي، كنت عاملاها غير راسي العائلة وداكشي. ولكن من بعد بديت كان هذا كيفاش تبعتها. انا اول مرة ملي بديت كنخدم وكنتعلم، ضروري ملي كتعلموا كيكونوا ما كاينينش ال client، ضروري هذه كاينه. وبديت انا كنخدم كنتعلم، راه انا تعلمت راسي وبوحديتي، ما علمني حتى واحد. الا كانت عندك الارادة راح تشوف بعينك وغتتعلم، بحال كيما كنشوفوا الحلوة، كما كنشوفوا الماكلة، كما كنشوفوا الطبخ، كنتعلموا بحال هذه. خاصها تكون عندك شوية ديال كاينه باغاها تخدمها ان شاء الله غتعلمها. كاملين البنات اللي خلاو لي كومونتيرات ديالهم من المغرب كامل، كنشكركم كاملين من طنجه للقويره، المغرب الحبيب والدول العربية كاملة اللي كيشاهدني، نشكرو بزاف على المتابعة ديالو. كما قلت لكم هاد الخدمة انا ملي بديتها اول مرة بديت كنخدم بحال هيدا، تعلمت بديت كنعمل الورقة بدات كتكون عندي، ما يمكنش غتعملها الراس كاملة. وانا واحد النوع ماشي من داك النوع اللي كيخبع الورقة في الفريغو، اللي كنعملها كنصدقها هيدا على الجيران. كنا ساكنين في واحد الحومه فيها العمارات هيدا، داك المجمع السكنيات بزاف، موظفين وداك الشيء، كانوا الاساتذ والجيران هادو. كان واحد، المهم كنت انا ساكنة في الزموري، واحد الاقامة مسميه الزموري، كان فيها الاساتذ بزاف. المهم بدينا كنتعرفوا، بديت كنعطي للجيران، كنعمل الورقة وكنعطيها للجيران. ما يمكنش تعملها وتخليها غتضيع ولا تسيبها ولا. بقيت كنعطي للجيران هيدا كيفاش تعرفت مع الجيران. بالنسبة لل client هيدا المخابز وداكشي، بديت كنعمل هيدا كيلو، نص كيلو اللي بغيتي، كتعملها وكتعطيها للمخابز وكتخلي معاها الرقم ديال التليفون ديالك. وفي هاد الساعة هادي هي فين كتدبر ال client، بحال هاد الساعة هادي ديالك كيكون باقي رمضان غير شوية، زعما ما باقيلو شي بزاف، ان شاء الله الله يلحقنا به. كيفاش كيقولوا، لا فاقدين ولا مفقودين. المهم الا بغيت اللي بغى يدبر ال client في هاد الساعة هادي، غتقولوا لي علاش في هاد الساعة هادي؟ لحقاش الورقة كتمشى في رمضان بزاف، وباش غتعرف نتينا كتعطيهم الورقة. وحاولوا تعملوا شي ورقة مزيونه باش هيدا تجيبوا ال client، باش الا كانت الحاجة مزيانه ضروري ما غتجيبوا زعما غتعجبهم الورقة وداكشي. خصكم تعملوا شي échantillon يكون مزيون، هي كاملة خصها تكون مزيانه، ولكن المهم كتعملوها وكتديوها في هذه الساعة، هي هذه الوقت المناسب باش تدبروا ال client. كتدبروهم في رمضان، وملي كيخرج رمضان كيبقاو عندكم ال client ديالكم. انا هايدا باش كسبت ال client ديالي كاملين، الجيران ديالي ملي كانوا كيتعرفوا عليا اللي كنت كنعطي لهم هيدا، كنت الورقة بزاف ما كنتش كنبيعها الصراحة، كنت اللي كيجي مرحبا كيدي، علاقاش انا غير كنت كنتعلم وخصني نطلق يدي مزيان وداك الشيء، ايوا كنعطيها ما يمكنليش نبيعها. صافي كان قلت لكم قرب رمضان، بدينا كنفرقوا على المخابز، وهما داك المخابز عاود مطورين زعما ماشي كيشبروا منك الرقم، وحتى كتوصل الساعة ديال الخدمة كيبداو يعيطوا لك، ايوا تينا خصك عاود تصبر معاهم. كاين اللي كيعيط لك داك الساعة الا عجباتو الورقة وداكشي كيعيط لك قبل ما يوصل رمضان، داكشي كل واحد وارزاقو. صافي بحال هيدا ملي كيوصل رمضان ايوا داك الساعة واش مطفيه، هاني البوطه مطفيه. صافي ملي كيوصل رمضان راه تبارك الله كتكون كتمشى، الورقة كتمشى بزاف. ايوا ديك الساعة الا كانوا عاود الجيران ديالك تعرفوا عليك عاود ما تغلبش مع الجيران. انا تبارك الله العام الاول ما شاء الله قلت لكم الاغلبية كنت ساكنة مع موظفين بزاف، كل داك الاقامة كان فيها موظفين. ايوا كتعرف داك السيمانة قبل رمضان ولا شهر تبارك الله كتكون الخدمة. ايوا هادشي كيفاش غتكسبوا ال client، والصبر ضروري بالصبر. ايوا ان شاء الله الله يجيب لكم كاملين البنات اللي قالوا لي راه حنا كنخدموا داكشي، الله يسهل عليكم والله يعاونكم. وراه الخدمة مزيانه، ماشي زعما تقولوا غتندموا ولا شي حاجة. اللي تعلم راه كتدخلوا المدخول على وليداتكم، تخدموا على تخلصوا بها الكرا، تعملوا بها بزاف الحاجات. الا كنتو كتخدموا كمية كبيرة باش هي فيها عاود المصاريف. ايوا نتمنى لكم التوفيق. وانا هاد الورقة في الاول هنايا راه ما كانوش النساء كيخدموها نهائيا، يخدموها غير الدراري هايدا ولا غير الشباب، المهم ماشي الشابات. ايوا الصراحة كنت كنمشي كنشوفهم كيخدموا وكنبقى غير كنشوف فيهم هايدا كنا كنمشيو للسوق وكنشوفوهم، صراحة كنت كنبقى نشوف فيهم وما كانتش عندي هي كان عندي فكرة انني هذا نخدمها، ولكن ما عارفاش كيفاش. ايوا كنت كنشوف هاد الناس كيخدموها، كانوا شي ناس الصراحة كيخدموها غير الدراري ولا الرجال. ايوا كانت الامنية ديالي نتعلمها، ايوا الحمد لله تعلمتها وعياتني وعييتها. انا عييت، كتعيي هي الصراحة، ولكن ملي كتولفها ما تقدرش تتخلى عليها، خصك ضروري بحال شي حاجة ناقصاك خصك تعملها. ايوا هادشي اخوتي اللي كاين، الله يسهل عليكم. ولكن بحال اللي قلت لكم هذه هي الساعة، هذيك هي الساعة اللي فيها غتدبروا ال client، بقاو تعطيو المخابز. دابا انا تبارك الله راه عطيت غير في المخابز قرابين لينا، ودابا ما شاء الله كيجيو من طنجه جميع، راه طنجه كبيرة ما شاء الله، كيجيو من بلايص بعادين باش يجيو يديوها من عندي. فيما رحلت كيجيو حنا كنرحلو هما كيجيو مورانا اللي عندنا فيه رحلنا. دابا رحلت كنت ساكنة في اول كما قلت لكم في واحد بلاصة اخرى، جينا عاود رحلنا من واحد البلاصة اخرى. المهم كنبقاو نرحلو من دار لدار وهما كيجيو عندنا، ما كيبدلوناش وما يقدروش يبدلونا. ونتمنى نتوما يكون عندكم ال clients ان شاء الله. عاود ملي تعملوا ال clients خصكم عاود تكونوا قد المسؤولية، باش في رمضان ما شاء الله كيكونوا الطلبات بزاف. او نجاوب على واحد السيدة قالت لي شمن الفرق بين الورقة ديال البخار والورقة ديال، وراه ضروري كاين الفرق. هذه دابا الا كنتي معلمه مزيان، معلمه الورقة وتجيك رقيقه، راه كتجي تقريبا بحال غير ديال البخار. كطيب على البخار كتكون البوطه ماشي الورقة ما كطيبش دغيا، المهم ما كيكونش النار مجهده عليها بحال هيدا مباشرة على النار، كتجي الفرق. هذا هو الفرق ديالها. الاخرى كتجي ملي كضربوها على البخار كيكون باقي شوية بارد، هذا الطبسي شوية ماشي مجهده فيه النار، كتجي الورقة مختلفة. اما اللي معلم راه ما كاينش الفرق، انا بعدا ما بانليش الفرق. ولكن كاين دابا اللي كيعملوها شوية غليظة غتجي الفرق، لحقاش هي كتجي شوية مزيانه رقيقه، ماشي كاملين. كنشوفها كيعملوها في الزنقة راه كتجي شوية، هذا على حسب وانتينا كيفاش غتعملها، واش غليظة ولا رقيقه ولا. عاودوا الطحين راه كيلعب دور، واللي كيقولوا شمن طحين كتخدم به. هو دابا الطحين واخا نقول لكم شمن طحين، راه انا بيدي راه كتوقع لي فيه المأساة. الطحين جيبوا، المهم تكون مكتوبة فيه نواره باش كيعطيك داك الخيط، الا ما كانش فيه نواره ما غيعطيكش الخيط، يكون رطب. كل اتقان ولا فاندي ولا على حساب المدن، كل واحد وشنو عنده في المدينة ديالو. دابا حنايا هنا فاندي كان موجود تبارك الله، دابا هاد الاعوام الاخيرة ما بقاش. المهم حنا في ساكنين دابا ما بقاش. انا في الاول كنت كنخدم به ما شاء الله، كنت كتجي الورقة واعرة. ايوا هادشي اللي كاين. نتمنى تكون كتستافدوا معايا، يعجبكم فيديوهاتي، واللي عجب له الفيديو يعمل لايك واشتراك. انا كنقول لكم غير الحقيقة والصراحة اللي دوزتها انا واللي عملت انا، كنقولوا لكم بلا زيادة بلا نقصان، وخصها شوية د الصبر ضروري. انا كما قلت لكم النهار الاول زعما ما كنتش عامله باش نبيع ولا هذا، حتى في الدار حتى شي واحد ما كانت عنده في بالو بلي انني زعما غندير ال clients وداكشي، ولكن سبحان الله من بعد عملنا ال clients، وعملنا ال clients نيت تبارك الله ما شاء الله، راه ما تغلبش عليهم في الوقت ديال الخدمة. كيبقاو على طول. دابا حنا راه كثر من 10 سنين وما كيبغيو ما كيتبدلوش داك ال clients، كيبقاو هما كيمشي كيضيع لهم رقم التليفون ويعاودوا يسقسيو على الرقم حتى كيجيبوه باش يعاود كيجبروا الرقم وعاود كيعاودوا يعيطوا لي. هاد الطحين انا ديال اليوم راه خايب خايب لواحد الدرجة ما تصورهاش، ما تصوروهاش. هاي هو الخيط فيه، ولكن سبحان الله ماشي هو هذاك. داكشي كنقول لكم واخا الطحين حتى هي هذا نفس الطحين نفس الماركة وداكشي، ولكن تقدر تشريه اول مرة يجيك خايب ومرة الثانية يجيك مزيان، وتيسير الله. حيت راسي سحب لي بوحديتي سحب لي ما كنصورش، صعيب باش تصور في هذا الوقت. دابا هي ديال 6 د العشية، والنهار قصير يمشي بسرعة. الا ما كنتيش هذا ما تعمل لا شغل لا مشغاله، على النهار كيطير. الله مشينا صلينا العصر والوقت كيجري. تعلمتوا تهزوا شي عجينه بحال هايدا، هذه اللي مهمة، خصكم تعلموا تهزوا العجينة باش ما تبقاش تطيح لكم من اليد. قولي دابا حنايا خصنا الكليان ولا خصنا العجينة؟ الله يسهل عليكم كاملين اللي كتمنى شي حاجة واللي بغات شي حاجة، الله يسهل عليها يا ربي، كاملين كاملين بيكم. حاجة مزيانه ان شاء الله، اللي شي حاجة في قلبها مزيانه الله يسهل عليكم، واللي بغات تتعلم حتى هي الله يعاونها والله يجيب لها الرزيق. ايوا هادشي اللي كاين، هي الخدمة مزيانه مزيانه بزاف، ما كتبقاش داك الوقت ديالك كتضيعو في الخدمة ديالك. ايوا احسن ما تبقى غير جالسة. ولا راه انا هاد الورقة ملي بقيت كنعملها ما بقيت كنخرج، ما كنخرج ما كندرج. غير انا وهاد التفصيل. ايوا الطرف د الخبز هو هذا. كنت ما ثلاثة. البلايص اللي تعطيو لهم الورقة، المخابز، الملبانات، تريتورات، traiteur اللي كيعملوا العراسات. ما تبارك الله راه 10 سنين معايا شي واحد السيدة كطيب في العراسات ما شاء الله، وهي معايا. وكاين نعاود ال clients اللي ما عندهمش المخبزات، وكيكونوا كل واحد وهذا. انا عندي بزاف الناس ما عندهمش المخبزات وكيخدموا فيها بزاف ما شاء الله، الله يبارك ويزيد. ماشي زعما غير المخبزات اللي غتخدموا معاهم، شوفوا داكشي ملي غتعلموا راه ربي كيجيب لكم الرزيق ديالكم، ما تعرفوا مع من غتخدموا ولا مع من هذا. راه ماشي غير مع المخابز، كاينين الناس كيخدموا في الديور ديالهم وكيبيعوا، كيخرجوا للاسواق، كيكونوا عندهم هما ال clients ديالهم بحال الملبانات، كيفرقوا على الملبانات وداكشي. هادوك تبارك الله معاهم الخديمات، هادوك اللي كيفرقوا عاد كتكون عندهم الخدمة احسن. بحال المخابز كيخدموا الاغلبية من رمضان، ولكن كيبقاو حتى دائما كيديو واحد الكمية قليله، ماشي بزاف، ولكن قليلو مداوم ولا كثير مقطوع. ياكو متفقين معايا؟ ايوا هادشي اللي كاين. وزن تقريبا سالي، باقي لي واحد 4 د الورقات ساليهم. ديك الساعة نوقف معكم هنا الفيديو، والله ما عارفه شحال ديال الدقائق ولا شحال، دابا ما معايا حتى شي واحد كيصور. ايوا نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستافدوا منه. حنا ان شاء الله كنعمل لكم غير الحاجة اللي غتستافدوا منها، ماشي ان شاء الله حتى نتوما تخدموا. والله يسهل عليكم يا ربي، والله يسهل على الجميع، الله يعطيكم غير الصحيحة يا ربي. الا كانت الصحيحة كاين كلشي، ولا ما كاينش الصحة ما كاين والو. قالت لي عاودوا باش راه كنت دابا هاد الفرن. انا غنوريكم كيفاش كنشعلو. ما كنشعلوش هادو هاد الجناب بحال اللي كنطيبو في النجر ديال العراسات، كنشعلو غير داك اللي في الوسط. الا شعلنا هادي في الجناب راه غنتحرقوا، راه غير هذيك تبارك الله قاضي حاجة. شحال تما الورقات؟ انا غنسالي دابا ان شاء الله. انا ساليت معاكم وتونست معاكم، وحتى نتوما ان شاء الله تونسوا معايا. ايوا هادشي اللي كاين، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، ما نكونش ثقيلة. ايوا كونوا نساء عصاميات وان شاء الله يكون الخير. صافي انا غنوريكم العافية الا بانت، راه دابا سخون. يا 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 انا غنقص وغنوريكم. دابا هي الدورة هذيك غير في الوسط راه مجهزة، حرقني. تنقص هيدا باش نوريكم. شوف دابا هذه الدورة، ها هي داك الدورة الكبيرة، حنا شاعلين غير هذيك اللي صغيرة، داك الدورة اللي في الوسط، غير هذيك راه كافيه كافيه وكطيب. شتي انا ساليت معاكم، وان شاء الله نتمنى لكم التوفيق والنجاح في حياتكم. ايوا هادشي اللي كاين، والسلام عليكم.